بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد. ازيكم يا حبايب قلبي، عاملين ايه؟ يا رب كده تكونوا بالف خير وفي صحه وسعاده وجمعه مباركه عليكم يا حبايب قلبي، يا صباح الفل عليكم. النهارده ان شاء الله هنعمل مع بعض وصفه طاجن اللحمه بالخضار. احنا جبنا الاول حطينا على النار الحله بتاعتنا وسيبنا فيها الميه كده لما قربت تغلي، ونزلنا بقى بايه بالورق اللورا والبصله وجوز طماطمات كده صغيرين وفلفل اسمر حب وحبهان. ونزلنا بيهم في الحله ساعه ما اجت تغلى، نزلنا باللحم. هنسيبها بقى كده ايه مع نفسها كده، نغطي عليها ونشوف بقى هنعمل بقيه الخطوات ازاي بقى. نشوف كده ايه نعمل الخضار بتاعنا. احنا جبنا صينيه حطيناها على النار على العين التانية جنبنا هي ونزلنا بشويه زيت كده، وبعدين حته ليا او حته دهنه من اللي كانت في اللحمه، بتبقى مخليه طعم الخضار جميل جدا. احنا نزلنا بالليا كده لما شوحناها تشويحه مع الزيت، وبعدين كنا مخرطين بصلايه زي ما انتم شايفين كده. نزلت بالبصله، البصلايه دي يعني ايه، انا كنت مخرطاها وسايباها كده جنبي على ما الزيت بتاعنا سخن وخدت والحته الدهنه او اللي خدت تشويحه. وشفنا كده كشفنا على اللحمه بتاعتنا لقيناها ايه بتغلي اهي ومقربه ايه داخله على السوا. فاحنا جبنا جزر، انا كنت مفرزه الجزر ده، سيبناها لما البصله دبلت كده وخدت لون شويه كده، نزلنا بالجزر بتاعنا كنت مفرزاه طلعته من الفريزر فك، ونزلت بيه على ايه على البصله بتاعتنا. هنشوحه تشويحتين مع البصل زي ما انتم شايفين كده. ريحه البصله طالعه جميله ما اقدرش اقول لكم. جبنا كده قرنين فلفل سبايسي كده براحتك، ده اختياري، مش عايزه تحطي ما تحطيه. هنشوحهم كده تشويحه مع الجزر والبصل. وهنجيب نشوف بقى هنعمل ايه بعد ما ما البصله بتاعتنا والجزره ياخدوا لون ويتبلوا خالص كده. احنا جبنا معانا كوسه. الكوسه دي الولاد بيضحكوا عليها بيقولوا احنا عمرنا ما شفنا كوسه بيضاء. على فكره يا بنات دي كوسه، يعني انا قشرتها، على ما قشرتها وخرطتها كده زي ما انتم شايفين هي هي بيضه، هي من بره القشر اخضر ومن جوه ما خرطتها لقيتها بيضه. فالولاد بيقولوا هي كلها بطاطس يعني، بس على فكره ديت كوسه، ديت كوسه بس بيضه، بس بقول لكم طريه وجميله. طبعا الكوسه بتاخد سوا شويه عن البطاطس، فاحنا نزلنا بالكوسه هندبلها بقى شويه كده مع الجزر والبصل والمكونات بتاعتنا دي يعني كده. وبعدين احنا كنا بقى لما دخلت على سوا شويه كده الكوسه دبلت شويه كده، جبنا بقى البطاطس لان البطاطس بتستوى بسرعه. برضو كنا مقطعين بطاطس مكعبات، نزلنا بها على على الكوسه بتاعتنا والجزر والبصل. وزي ما انتم شايفين كده بقى هنقلب كل الحاجات بتاعتنا دي مع بعض كده لعند ما ما ياخدوا تشويحه كده. هياخدوا تشويحه كده في البصلايه. وبعدين هنشوف هنعمل تاني خطوه بخطوه. طبعا طاجن الخضار ده لازم يكون الحاجه بتاعته يعني مستويه، مش نروح نحطها في الفرن كده وهي لسه، لا، يكون يعني خلاص يعني مقربه خالص على على السوا، او يكون لسه نص سوا. يعني كل حسب ما انت عايزه تشوفي هتقعدها قد ايه في الفرن لعند ما تستوي. فاني يعني مش عايزاها تبقى تخش الفرن تغيب يعني وكده. فانا نزلت بمعلقه صغيره فلفل اسود ومعلقه كمون، ومعلقه كنت صغيره طبعا معلقه صغيره كزبره مطحونه. نزلنا بالملح بتاعنا كده. الملح ده تبع رغبتك، عايزه يعني يبقى مثلا ملحها كويس تبع ما انت مثلا عارفه ايدك في الملح. فاحنا جبنا الطماطم بتاعتنا، كنت مفرزه صلصه، كنت عامله صلصه ومفرزاها في الفريزر، جبتها حطيتها على على الخضار بتاعنا. صلصه جميله حتى كده كنت ضاربه فيها كده نص بنجرايه ومفرزاها في الفريزر جميله. احنا جبنا الطاجن بتاعنا هون طبعا غاسلينه، وهننزل بقى الخضار بتاعنا خلاص اهو ندبل كله كده مع بعض. هننزل في الطاجن بتاعنا بالخضار. وبعدين جبنا اللحمه
حطيناها كده على الوش، وجبنا كرنبين شوربه كده، مغرفتين كده شوربه نحطها على ايه، على الخضار بتاعنا، عشان احنا عايزين اللحمه تكمل سواها في الخضار، علشان الخضار ما ينشفش كده عليها وتبقى ايه ناشفه، لا احنا عايزينها تبقى طريه، يعني نكتر نحط كده ايه, كرنبين شوربه كده. وزي ما انتم شايفين حبايب قلبي، احنا نزلنا بالشوربه وخلاص، واللحمه بتاعتنا زي ما انتم شايفين، جبنا كده جوز طماطمات صغيرين، جبناهم كده حطيناهم على وش الطاجن بتاعنا اهو، زي ما انتم شايفين 4 طماطمات كده صغيرين، من الطماطم الصغيره اللي بتبقى صغيره دي، ودخلناها الفرن. كنا طبعا حاميين الفرن. هنعمل جنبه رز بشعريه، يعني انا جبت الحله اللي حطيتها على النار بتاع على البوتاجاز، ونزلت بالشعريه بتاعتنا. طبعا الشعريه يعني حسب الرغبه، عايزاها تبقى كتير، عايزاها تبقى قد الرز، اقل من الرز، انا بحبها تكون قليله عن الرز بشويه. فاحنا ايه جبتها كده زي ما انتم شايفين، وطبخنا الرز ابو شعريه بتاعنا، وطلعنا الطاجن بتاعنا من الفرن اهو. ده شكل الطاجن بتاعنا، شكله النهائي. وما تنسوش بقى اللايك، وايه رايكم؟ مستوي الخضار، مستوي واللحمه مستويه، والريحه ما اقدرش اقول لكم. وما تنسوش اللايك. لو اول مره تشوفوا قناتي، ما تنسيش تشترك في القناه وتفعلي زر الجرس عشان يوصلك كل جديد في قناه ايام حلوه مع ماما وسلمى 2. واللايكات يا حبايبي، اللايكات اهم حاجه، اللايك. ومش عارفه المشاهدات بتقل ليه، الله كده يصلح حالكم، وجزاكم الله خير، ويا رب كده كلنا وفقنا جميعا احنا وانتم. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.